لعلواي كومشنر سدتنياتات حورات هاجرات UNHCR كاب أنتا سبورت تبعها تكال زرخوهم لعلي 13.9 مليون دولار زقمت ألباساتن عدك سبورتن نسأجم تقال عمزر كوجنات كم زح جزت أب UNHCR متحوابريج أنفر مقالن كوابيون دكتور سولومون جبرك زابير قليزهم UNHCR مستفلا ليو نهيجا أكلات مس منغستي مس يونيفرسيتي community based لهونو organization refugee led لهونو organization مس community structures يسرحيو تي material خابي 13.9 مليون USD يو ذي بلاي shipment بلاي handling cost مالتي 13.9 مليون USD يو اتوم كاب أنتا سبورت بالعلواي كومشنر حورات منغستات نسدتنياتات بيلوم زموصو دمام زتفلالي ألباسات جاما عدك سبورتن كم زركبوهم زغلصون اب اوسار تግራይ متحوابري بروجكت سلطان قدايوم نادق انستيو ناي لاعلي بشا مالتيو فيميل توب لبهل 4,222 بيسس مالتيو كاو نادق انستيو ناي تحتي 19,136 سينجل خدان مالتيو ناي تحتي نادق انستيو كاو ناي دق توعتيو توب للا ناي لاعلي نادق توعتيو 4,934 خداون تلونا مالتيو ناي دق توعتيو ناي تحتي 19,685 مالتيو ناي عبيتي ناي قولعت ጫማ لونا 11,176 كعشاش لونا مالتيو اتي بتكال UNHCR استجبر حاجز بمسجان كالوت جبرت سنايون دقافات كجبر كم زجباز جلس قدمم مختل كوميشن حدجان قدم دلو نتن تجراي أيت جبر جزابير أرجعويهم حزي تغير زلو دقاف بتاع مسجان زتا يعني مالتي بركز زل تمازالي لنا معقوم أخلاق مستمح برسب جند وخافتم مسرته وديتاتنا ودسب زبهالو تناي الباسات عويص أجمي زلو تنزمت أزنا وراون أو زي تزبهالي يكونن أو تقوموا على زنورس ببوندا ملك عزمت زنوري مالتي حزت وزي نوري لنا جن بوندا ويكع أو تقوموا على زنورس سوسي وزقرب يكونن مالتي كله تجمعات الباسات ولا تقع شتاء زبهال زلون حدش تكا فابريكات زمت أي مالتي كم تنوري لنا أي بغص على نتجنت تحتي كشاوتي صقم زقرف قالوا مدار تأكلات في الله جبرت سنة يتكلاتون أسرهم تختيلهم تيزي زدل دقف زقور المنجة تزفتر زحشاي زبل صاوعيت لنا نستصقم وغنات بهايلم زموصو دغافات اب معلم كعلن نزملكتم اكلات ككافافلون كم سرح زغلص دمم نتحجز تركبوا ولقن منغستاويان ابيات عينيهم بزخالنا يبتاتو هابنا يا مسرت بفتحاونت نتزملكتو اكل كباص حابتا زخالنا يا خدتا زخالنا يا كنباصح نزي حاجز يزغوركم لنا اكلات كن يقني لنا خنلنا نخل تنزبص حنا خوتا نمن يزملكتا بستوهابنا مسفرت مسرت نخنا بصح نحناون بزقاطامي قالناتو نتهزبي بليلهم ممصام بتعمي اذا مسجن بشم كلهم رفجكا كمسجن فوتو